عم اقول لك قلبي كبير فيك هالقد. ايه بعرف يا ماما، خلي لي اياك. خلي لي اياك، خلي لي ليكي حبيبي، في حدا بده يسلم عليك دقيقة. ايه ليك حبيبي. يلا. okay okay يلا. الو. bonjour. ازيك يا طنط، عاملة ايه؟ كيفكم؟ كسفي لقلك. دينا، دينا معاكي، دينا معاكي يا طنط. مش سامعة الصوت مزبوط. دينا معاكي يا طنط، ازيك عاملة ايه؟ يا مدينة هاي من ستار اكاديمي، يخرب ذوقك. قلبي هالقد مبسوط فيكم يا دينا، انتبهوا على بعضكم. حبيبتي يا طنط، كل العالم بتحبكم هون. ربنا يخليك يا طنط، دعواتك لينا. مروان وكلهم، سلمي على الكل بدون ما تسلمي وضيع وقت. حبيبتي الله يسلمك، ودعواتك لينا يا طنط. انا تمام الحمد لله. خدي يا انيس، انيس هيسلم عليك يا خدي. ماشي. الو. ايوه مساء الخير يا طنط، ازيك؟ منور. حبيبتي حبيبتي الدنيا يا انيس. حبيبتي بموت عليكي انت وعباس والله كثير. خليك عشان نشوفك بقى في مصر. ان شاء الله اكيد انا راجع، اللي راح على مصر اكيد رح يرجع. حبيبي تنورني. حبيبتي حبيبتي. اللي عندك كلهم يا انيس. ان شاء الله ان شاء الله كلهم يسلموا عليك يا حبيبتي. thank you. هاك تفضل. محمد. لا يا ماما. ايوه محمد، بص ابعت لسهيله تحية على الكاميرا والبنت السعودية. وبعدين بتسالك في coach رياضي جالك وتشيميت قولي قولي وصلوا. طيب خلاص يا ماشي محمد، ماشي. تشكر سهيلة. okay. كلمها على الكاميرا واشكر بنت السعودية. حاضر okay ماشي. وعايزاك عشان يلا. كنت غادي كلمة على سهيلة. ايه ميرسي. قالوا لي البنت السعودية اللي هي البنت السعودية اللي بتبعت لي الحاجة ال fans، صديقه. ميرسي بنت السعودية على اهتمامك بسهيله كتير، وميرسي على الحاجة اللي انت بعتيها، وصلت كل حاجة انت بعتيها وصلت، ويعني بجد مش عارف اقول لك ايه، يعني ميرسي جدا على وقفتك مع سهيلة ومعانا كلنا، وان شاء الله باذن الله اللي جاي احسن كله باذن الله. فهي بعتت لسهيله حاجات شوكولاتة ومش عارف ورد وحاجات كده يعني، فبتقول لي اشكرها. حاجة بتسلم عليكم كلكم والله يا جماعة. هاتيني ال juice. الو. الو. hi سايمون. حبيبي مقبولة، كيفك؟ منيحة. تمام؟ شو بك كنت زعلان امبارح؟ مش زعلان، انه هيك كنت متوقعة اعمل احسن، بس it's okay. بالعكس كنت انا شفته احسن ال prime الاثنين اللي قبل. ان شاء الله ان شاء الله. انيس حد، انيس حد. حالك بالعكس عملت احسن شيء بال prime. كثير منيح كان. thank you حبيبي. انيس حد بتحب؟ ايه سلمي لي عليه كثير، قولي له بنحبه كثير لانيس. احكي معه، احكي معه. Hi سايمون، how are you? How are you? How are you man? منيح؟ نشكرك، بتضلك حد عبال وبتضلك انت وياها. اكيد حبيبي اكيد. Don't worry، اكيد انا دائما حدا و نطلع بنشوفك بلبنان، بنجزرك من برمك. اكيد حبيبي، احب رمش بال مثل ما قالت لي. ان شاء الله بتوصلوا لل final انت وياها. ان شاء الله حبيبي ان شاء الله.